عندي لعابة قاعدة قدامي، كان وزنها 88.1، هسه وزنها 74.5. خلي اخبرك ايش قد نازله وشنو نازله. نازله 14.2 كيلو شحوم وصاعده 500 غرام عضل، بس حتى تشوفين النتيجة الرائعة واللي تجنن. وعمرك الصحي متغير من 60 إلى 55، هاي كلها بشهر ونص. أكيد تحسين فرق على صحتك اليوم. خبرتيني أشياء حلوة، احكي لي. اي والله، يعني كنت امشي يعني مسافة 2 كيلو، 3 كيلو، يصير التنفس يضيق، بس هسه حاليا قمت يعني امشي ما شاء الله، يعني امشي مشي سريع. حلو. الحمد لله، يعني شفت فرق. الحمد لله. واني شاكرة فضلك دكتورة حبيبي. طبعا دا تطلعين، بس خبرتيني فشي كلش حلو. هسه قلتي لي من اشتريتي هاي القمصله شنو؟ من اشتريت هاي القمصله كانت ابدا ما تتطبق، يعني ابدا. وين كانت توصل؟ كانت هيك هيك. oh my goodness، وهسه؟ وهسه. شوف الرشاقه.